رايك بالمقلب؟ امانه. ضربت اثنين. والله بطل. ضربت اثنين. بطل. انا شفت واحد مسكك فعصك. صراحة كثير تمنيتك تنفعصين. كثير. لا اسمع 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 الموضوع، okay برهوم بيعرف مبدئيا هو المفروض انه ما يلمسوا لبرهوم ابدا، okay؟ ليش عم تطلع فيني؟ كذاب، عم يحاول عم يحاول. لا اسمع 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 والله كمل. انا قلت لهم انه ما تلمسوا الضيف اللي بيجي، okay؟ اوعى تقربوا عليه. ما لمسوني. فانا قلت لهم ما يلمسوك. انا ما سمعوا. بس انت تحمست زيادة، فلما طلع هذا المعضل الضخم، لما طلع لبرا معصب قعد يقول لك ضربني الكلب، ضربني، شو اعمل فيه؟ هو هذا كبر راس الشام. زلمة صار عم شو؟ بعد ما شفت برهوم انه بطل وخلص بطل الابطال، لا طلع فيني هيك كمان، قلت لهم شباب افشخوه. ما لمسوني. شو كان ادى؟ والله كان بس والله زلمة كسرت لي التلفزيون وكسرت المطبخ ولعنت اخته للمطبخ. فدائي. انت احلى شيء. ايش انت؟ فدائي. ثواني لا. ولا هي اختي مالك ولا. مرحبا. انت عندك مشكلة وعقده مع الناس اللي هي، اقسم بالله بعمل فيك نفس الفيديو. حبيبي هذا برهوم، ما حضرت فيديو المقلب؟ ما حضرته؟ ما انصحك لا تحضره. فيديو الميداليه. اشلح نظاراتك اول، اشلح نظاراتك. ضارب اثنين، لا تكون الثالث. اشلح نظاراتك قبل ما تحاكيني. اشلح نظاراتك.